صباح الخير. J'aimerais bien vous parler du nettoyage du visage, الغسيل. كلشي كيعرف يغسل وجهه، ولكن واش كنعرفوا نغسلوه مزيان ولا لا؟ نغسلوه مزيان ماشي هي نغسلوه بزاف، نغسلوه مزيان هي نغسلوه جوست كيفو، et c'est-à-dire avec un gel ولا un produit de toilette يتغسل جوج نوبات في النهار، في الصباح وفي الليل. في وسط النهار الا بغينا نغسلو وجهنا راه غير بالماء كافي، ما كاينلاش نبقاو اون لا غريس داك لي برودوي دو نيتواياج باسكو لا بو كتولي ناشفه، كتولي حساسه، كتولي كتقشر، et c'est tout. زعما elle n'est pas forcément plus propre الا غسلناها بزاف. Donc الصباح وفي الليل c'est largement suffisant comme on a dit. Après avec quoi laver le visage باش غادي نغسلوه؟ كل واحد وفاش كيرتاح. Il y a des gens qui aiment الصابون لو بان ديرماتولوجيك كيرتاحوا فيه. انا بيرسونيلمون سي ديك لا نوسيون دو بان ديرماتولوجيك ما كنرتاح ليهاش بزاف، حيت كتجيني تنعيفها، تجيني مسخه، تتلوى عليها الشعر، تولي فيه واحد النقيطات كحل، لا تجيني بحال اللي مسخه. مي بون ابري دي جون اللي كيعرفوا يحافظوا عليها وكيديروها في البويطه ديالها وكتبقى ديما نقيه وديما مقاده. دونك وي بوركوا با لو بان ديرماتولوجيك حتى هو مزيان، علاش لا؟ اي بوي لافونتاج ديال لو بان ديرماتولوجيك سي كو لو بري ديالو en général تيكون ناقص شويه على لو ريست، دونك pourquoi pas. Sinon, il y a les gels, soit un gel sur gras, soit un lait dermonettoyant, soit une mousse. Il y a plusieurs textures. كل واحد وفاش كيرتاح، ماشي وحده احسن من الاخرى. En tout cas, ce que je peux vous dire, c'est que بحال دابا داك لي لي dermonettoyant, ils conviennent la peau اللي كتكون ناشفه بزاف وكنحسوا بها كتقشر ويابسه وداكشي. من الاحسن ما نديروا لها شي حاجه اللي كترغوي، كنديروا ان لي dermonettoyant ولا une crème lavante. Alors le lait dermonettoyant واخا مكتوبه فيه sans rinçage، راه on n'est pas obligé de ne pas rincer. Rien ne nous oblige à ne pas rincer. Et d'ailleurs انا personnellement je préfère rincer. كنفزقوا الوجه بالماء، كنديروا نقيطه في اليد، on masse un tout petit peu وكنشللوه بالماء. علاش جو بريفير رانسي لو لي ديرمونيتويون؟ لان داك لو لي ديرمونيتويون جينا نمسحوه بالقطن، مسحناه بشويه، غادي نخليو دي بارتيكول دو ماكياج، غنخليو شويه ديال الغبره، غادي نخليو شويه ديال لي توكسين، باسكو القطن ما غاديش يهزهم غير اون افلورون. دونك حنا ما نظفناش الوجه مزيان، وإلا حكينا مزيان باش نهزو هذوك لي بارتيكول مزيان، كنوليو on a irrité la peau et on l'a agressé وتقدر تولي حمراء، تقدر تولي كتقشر، غنوليو تكرفسنا على لا بو. سي بور سا كو moi je préfère ديك لا تيكستور elle est très bien, elle est très agréable، ولكن نشللوها بالماء، ما نعكزوش على الماء، راه دون طولي كان ما فيه غير النفع. لي كريم لافونت هما ال سو رانس دون طولي كا، ما كيرغوش ولكن كيتشللوا بالماء. اي سوفون لي جون تيقول لك وي درتها وخلات لي وجهي مدسم، راه جوستومون ديك خلات الوجه مدسم هي اللي كنقلبوا عليها، سورتو في لي بو اللي كيكونوا اغريسي، اللي كيكونوا كيديروا دي تريتمون اللي قاصحين، اللي كيكونوا كيديروا لي برودوي اللي كينشفوا ولا اللي عنده لا بو ناشفه من عند الله. دونك داك لو فيلم غرا اللي كيبقى il est souhaité justement pour protéger la peau، بحال اللي كنعوضوا به لو فيلم اللي ما عندهاش. Sinon, il y a la mousse, les textures mousseuses. انا عزاز عليا هادو la mousse parce que on appuie على le je sais pas comment ça s'appelle، المهم هذاك اللي كيتكيو عليه الفوق كتخرج لا بو، كتخرج بيتو لا بو صافي تلفت، سمحوا لي. دونك منين كنتكيو على هذاك لو تروك اللي الفوق كتخرج لينا الرغوه، دونبلي كتخرج لينا في اليد. هذيك الرغوه كندوزوها بشويه على الوجه وكتغسل. هادي ال كونفيان ا طول الموند، كلشي كتجي معاه، واللي عزيز عليه الرغوه، اللي ما عزيزاش عليه، كلشي كتجي معاه باسكو كتخلي لا بو دوس، ما كتنشفش، اي اون ميم طون ما كتبقاش لا بو مدسمه. دونك سي اون تيكستور كي تري تري اغريابل. زعما moi je vous dis personnellement j'ai une petite préférence pour les mousses. L'inconvénient c'est que c'est un peu plus cher pour le budget, des fois تيجيو قاصحين، ما كيلائموش toutes les bourses, mais elles sont très très agréables. Sinon qu'est-ce qu'il y a? Il y a les gels classiques moussants، soit غادي نلقاو sur gras، soit غنلقاو شويه asséchant. بريف كل واحد فاش كيرتاح، سا ديبون على لا بو، علاش دايرينو، واش كاين حبوب، واش ما كاينش، واش لا بو حساسه، واش لا بو ناشفه. بريف ça c'est une autre rubrique, c'est une autre paire de manches. خلينا دابا غير مع لو جيل. داك لو جيل ما نديروش منه بزاف سي فو بلي، باسكو اون جينيرال كنلقى دي جون اللي كيقول لك انا تقضى لي لو جيل ديالي على شهر. راه ما يمكنش ان جيل يتقضى على شهر الا ما كناش كنديروا لا كونتيتي كثيره بزاف، راه غير شويه نقيطه سي لارجومون سوفيزون، باسكو تيرغوي بزاف. الا ولينا كنديروا لو برودوي كثر من جد، راه غير لا بو اون ليريت ولو برودوي كيضيع وصافي. دونك سا سير ابسوليومون ريان، راه غير نقيطه شويه قد هكا largement suffisant. C'est-à-dire قريعه ديال لو جيل نيتوايور راه خصها تبقى عندنا
شهور ولا 4 شهور تنساوها ما خصهاش تسالى دغيا. Voilà, sinon le gommage. Alors le gommage, oui et non. Il y a des gens qui يجي معاهم, il y a des gens qui يجيش معاهم. Gommer pour gommer ما كاينلاش. Gommer une peau اللي هي ديجا ناشفه وهي كتقشر, علاش غنمشيو حنا نزيدو نقشروها بلو gommage؟ راه كتقشر من عند الله, ça sert à rien. Moi je suis pas d'accord. Par contre une peau اللي كتكون مزيته فيها بزاف ديال لي بوين نوار, là oui on peut gommer. Ou le gommage, انا il me semble maximum 2 fois par semaine. Il a quand la peau très grasse مزيته بزاف, و الا كانت لا بو نورمال شويه مره في 10 ايام مره في 15 يوم c'est largement suffisant. Et puis le gommage راه ديجا هو il est exfoliant, ديجا هو تيكون حرش, ما كاينلاش نبقاو نحكو حك الا غير غادي نحكو دوك لي ميكروبي غنحكوهم بزاف, غير نحكو بالكيس, راه هي ما كاينلاش نمشيو نشريوه بزباله ديال الفلوس ونبقاو نحكو فيه بحال الكيس. دونك غير بشويه doucement. Donc dès que les microbilles راكيحيدوا automatiquement ديك لا كوش سوبرفيسيال كامله. Et puis les brosses. Alors داك les brosses de nettoyage ما نبغيش نطول عليهم الهضره بزاف حيت انا ما متفقاش معاهم, كيجيوني ما تيصلحوا حتى شي حاجه. هذيك لا بروس elle fait juste irriter la peau. Je préfère نغسل وجهي بيدي et c'est tout. La brosse c'est un accessoire, c'est un gadget. Des fois اللي كيعجبني يكون عندنا في لا salle de bain, mais honnêtement concernant l'utilité diallo, moi je la vois pas du tout. Voilà, une bonne journée.